Melina Zahrai. Kapiyok kadam kap suwiru ينقابد مدر نقن ينحل باق وردتي إلى وادي وباشر نقن بنت وانسان أقويستو ينقالي لعقل نقن ينقال تفجي نقن الجيم حافظ نكون كرة كذا نديت الأخذنو رادي بلينا جهراي ستة ستة إذا آخر حشماني نشنورنتي نكخر إنه نارشيبة تللاي نفس ستات كارات ومتدنتنا وكم نكون انت دقيقنا فرناخر موسيقر مايدي بحث تسفيد دقن كيدا تلالينا إنا جينيل دا قوير جاب دان حشو موسيقى إنا ستات نيس ديما كتلالي دنا شنورو سمدر حمد ديا كان كلاكن جمع أفرغم موسيقى مرحبا باتا وراء أفرغون تانقرم كاغن كيسارو كدنني وقرمجن إما إنا جينيل دوكنما إيوا ترسنين كاي قرمنا إن تكاينا جينيل دوكنير جاب كلا إنسالفا جينا أخرونا نيسان آخر قريخ ديك شاقل داخو قاروانيوت إنا إرتريون قب صور مثل من درتو قريخ ديك جاقم تنكر قريخ ديك ففينيك سلا دخر قلي خرينو قريخ ديك تعبدنو اللوم قدم قروة كدسان بوق ما إنا أواينين وريل أخراسك فروناو أوتد برفها إيو خناوي رخموسي قليخا دويرو ولا تصفشاهن ما قرم باتا يا نا قبسيت المرة قريخ ديك بدان أواين هم بك بالذات إريترين سقالو انقفا إريترين لكاي عقولا سودان لقر ركوخ لكن إريترين سناخ قفا نريولت شوية تباخر جيباخر قن يسترى قراسا بريو قريو مجدي شاو أكانات محبوس لقنا وطرابنا كلهم نيسانقر أقوبينيك كدو تبسينيك لاغ علي ليقهر داقنا كلهم قريو كدا عمتنا سجنات اللي بذات وسو قناتي دوسة دينيك عمتنا كلهم قلي يستور قريو أخبارات مبك ولا وسو زكايا قولا نسخو سامتنا قرم بك يستيق قدم ماس ميدي القريو فاهم بك مالتقن ما أن قفا أن قبسيت لما بخ يمكن قريرة برفي خوني يطولو قريخ اقتراح وحرق راسك لا اقتراح خوني يطولو تقام دا حرق راسك ملاكين إن أواين إن جيخ أفريق يقولي ورين دول ولي ناخدو كلهم بودن شاشو سوا حرق راسك يوغن لأنه قبسيدي مير إريتري خدي قريخ ديك خير خيلي إن جيخ أفريق يقولي فرو سبب بحر سرا خدماني أن إثيوبيا دم بحر خدقا مدماني قريب ولاد اقتراح سنة وانتين دين اللهم يمكن جاقت ما يلي رتري خد انتراو ولا ما خري يستور مبق ولا نيت حققر قبسي قريو قرابت ورقدو نبل شو انها اقتراح كيك سرادير متان اقتراح ونور بيستلا نشاور يك سراد كفلا ينادو نيسان اغر اما نور متان مثلا وسو سكايا قالنا وسو سكفافنا غر بيستو وانتلا ما ان نداق لنقندن وهيدا قرن نجن ان قبسيت النرر سولت ان اقامت وري مندر دي سنه فقط شخص نقمه ينو انقرون قدنا وقالي سنه ولا قامات شاودي نا مندر دي سنه فقط شاودي يو ان ودي قبسي رودي وانتون سي كلهم قفافينك دينك فرنت اللي ممكن ان حبر مفاو مالت جن سجن سنبولت اررس او حبر مالت جن أما بدأت كم مقدار قوري إن قامت فقط مندر دي سني قوانتن كخر وانتجانا كخر دار قلاق قن شاري لي والنوك شخنوك كدم بس تمينو قلنا ودنا قيوم بقن ريترين سمارات قن ريو جنسيات لقالستلا يستوك مالت قن قارنين بجخت ريترين لاكو واجقوم قن يستوك مالت قن نان لا دنيو أراب يستوك زيتا ما وري مقالي حبري رقل فرقه سنة سيقا سيح راسيك
إن شاء سو إريتريين كوانتينات جن حبر سقنا أمرنين تريان تلت جرجا شكا أربعة أخلي أنا صحة لعنران دول تدي تلت تريا مالد جن يعني نين أربعة جف ديتل عكا قهوة كتل كايا سيقا ساعة وشخص تو إريتريوانتينات إن جازيت حبرك كنا نيو عربيستا لنغران دي سيقوار با ليغات الفيقول مالد جن أنا جازيت زنيو عربيستا إن حبر ناس نرقل لهم na la tikal refugee ورلاجين اريتريا تما اقتراح باخ انجليز برام باخلت ارو جاب جابات جن يوغن نات كوت نسخ مالت جن ما سيخوا سيقدم بجي حرا خر جرسا وخرانا سن شو غور خر جرسا ملاكين ان شاء سيكم بوتا شحات الشي بستو نقطو لي قد ورش كي كاس الشي بستو مع قد كاجن ان دام كسران جرسا مالت جن نمبرن انت عم بدي ان لغت حوسنا دي قريو اقتراقاكم بوكسجينات ليستوك من سيخو سجين لا سجين لتاريخ اللي نغلت كودو سيخور لي اخراسك ادريك فرديك دمن نيرت كودو ادرك كودو ارتري اخراسك داغان نخرهم بوكيو هم بوك مالد نالد لا مرة زيادة جهيد أخلاقه لاري جنا رترايت نرقرسي لين لا بدرو جناتيت نرقرس لين لا بدرو أن أخلاق فرتي أن سوق سبيز الدبيتا فرد سنة نيتي فسرو إريتريا وانتس نقول لا يستوك ما نقول يخني لين لا بس نيل كرنوك يستوى أخبار خرمبوك مقريب إن الماس ميديا الاريتريين اجقوم ناو قبسيت ناو قف ياخذ لهم قابلستو يمكن كوساخر وانتيرا قرصوك ملاكين ان جاقامقا قريب ديك كوفي كلها من كوما اريتريين ولا سنين اريتريين سكابينو يو كود قدم قريب ديك ناماس ميديا اريتريين ولي قابلستا كلهم كوكم قار مالدقن منين مرة قهيدا حوحنا دام قد زيادة الرول متان زيادة قبسيت القوفي وعجقومسي لا هكني قرستني عمت قدو ولا استيرا شاقني ياخل خر تحبا بردو خر قدم نو بارس دك سنون كال نخل معلتكم باتا قرمنا بوسيه تاني خارسي كيوا لا قدم نقرسا سنك نشاقم سي ناو كواس نفمر وعن نفمر كنخن لا نقرسا سنك قدم لمن لمينو ولا نحبر دوك سنخر أوس قد بهراكت قدم نيل مندر تو قد قرسا سنك تنقى ستنو فانينا كن جنا موسين ترليو وينو وانكاريل دهنو نان سيري قد قدو إن أواين إرترا دي إثيوبيا دي تلفرو ني خارسيك كولا خط همبو شعبسي قابد أخن أتفراري دينات أخن غريق ديك مرة راح كاي فرقون كوخما نيسان آخر إن كركات نيل أيساق هيرسو بريزيدنت إسرائيل أديس أوبان تنبقما إن انترنا نيوخ إنينا دول ولهم بواعين دي تكياخد أخن بدان أو ياخد شلورا نيرخم موسيه قرم باتا جيانا ناك إنا دور ولي فرو قريب بوك مالت جنن كان دي إن ناسك اقتراح حبا وخدارجا إن ماري إثيوبيا ياخدوا ورقة إن برايم مينستر أبا أحمد إن أنا قار بربح رف جربك من يك اقتراح خبنتي حين نفستي يك اقتراح سراويت حدا يسعلمنا دي قوى تلفزيونات لإسرائيل مسا إسرائيل قابريك ين مسوع سبا مسوع قينو قنبا عسبت أدنو قنبا يستو قارات دو قلي دو ديمك إن تلفزيونات دين قلي دي تلنا وقابنوت ديمك إن قدام تربشوا أو تراك مهستا ونكوك مالت قنما إن قرقيلت قرقا حدايس داق قدم هواين تقاكون سبا الدرس نسيك فرقما ذات أويتك أقترح ناتك تليتول لهم قرستك هوا وكنت لقن هم بقوا يسترق راسك إن كانت طبعا إن أمور ورانقن أبا أحمد نيسك نيسا أنجر جرود جن يسترق راسك لأنه نقروانين قريق دك شاقل سوقن هم بق جوات قريق دك ويهم بكله انقويخا يد لبددنو اللي لا تقدمنا ونكونو اريتريا اقتراح خبري لهم اورجنايز اسرائيل لهم تقرايودي
فانو أمحارودي أو LA ورقدو أورومو ليبريشن أرمي جال مارورو مرحو تحارب انتدي نين ناو كلات أخنو نسر عد يناف دخسي بلسقنا بارتيس تاخ دخسي لبددنو اللوات أنا ناكو يحبو إبهر بكله نين ناو لات من منطقة قطرق أخنو قدمنا نقاقدو جابرد قربت ديس السودان حدود للترسيرة نيا وطرق أكن له وفعلا أمير إثيوبيا هم بحق لبستروخ رجالسك مالد كن ما نخر إن آخر درجة لبون استقرق وقت سنة أكون كم مالد كن حزب جمباردو دي باوا يعني حرنا التجراي رودي ريو كدو أرومورو إثيوبيا رجال مكسكاسات دنا وكلات أخنو السودان كده كابري لهم درجيت لبدنا كله ماني أوين نيسنا فرح حق على استقم كمالات جنما إننا إنجن يرد جرك دي جنجا بقر دي سندين اللو بي جن يسترجع سكنا نقالي سو سراويت معت علم سعودي سلاح مع جبستودي درونات دي روبنالات دي مدرعات مكاين دي قليد جبستو قال دوني ناوك يمكن واني ودواني قودي دقودي كابندي أرسل سناتك سلاح جبري نات قيسرو نجرا باخسي ترى خبيرو المتان من أجندا جوة بعد قوم نيولو ترى خبيرو اللو سوق نسترا جرسك مالتجن عندي إن جاكم بهر نأخوهم بقى إن تجرايدي فدرال ميريتيو بيخديرنا باكلهم بوغن مالت جنما نيخد وعلى خد ان انا قرقات دكولي نار نيل دكولت ان زيادة قافسي ساق افو نام قلي اخبار وري وحقفقون نصراويت اثيوبيا وانترو رومي لتخر امحر كانت ينو تقراي دوب تقراي يخرح راسك انتروسي تقرايو ميري فدرالو سراوي تقرايوسي ورقد ميري تقراي فوكسو سوان قرنولو نسراوي تنين وانت نتوو ان امانا نورزن كوماندي استقوري ان يسمين إذ يسترقح أن تقرأي لرقح حدود أريتريا دهم بعضوك أكانات أن انشخ تقرأي اختر يجير جاب أنكو أمر جاب نيل وان تردنو فقات دقدنا فقات ولو مينا وان قرنسنا تقرأيو قبل نخلو منيل دقنس يو إشاعات يعني وري رقوح مالت قن رومرز أما نيسانا نقترح كم رققت نين نيسانا إلا ينو وواج فدنا رقنق تقرأيو مالت قن نساناين أرنا حاجتا فدرال منقستي سمين إزي إرقاح وكانات لي دكروغن يو يستو قارات مبونين نين أرؤون نسك ميس إنفورميشن ورديس إنفورميشن أخرور متان فاو قاب قنقرا من أخلا يا أواج فدنق مالت قن نانا وندوين أواج فدنا سناقا قدو إنجاني مالت قن نكي نانيسن ساخنا لبوا قرقل نغران دا مقار بلينغا لينغا سيحدل نغران دوال تمالت قن إنجان سلين تيخا إن أمباسادر إثيوبيو سومالت مباق مالت قن سليمان دفويستا وراغون ENDF ورقبة سراويت إثيوبيو فدرالو إن أي كان إثيوبيا خلي فردو أي كللك فردو فقاد نيلت وانقرانا اقترح شغني ان فتح إثيوبيا فقاد ان اقترح وكلهم ما ناو جرب نخلق فردنا ولا تقرأي أخن ولا سمين أخن ولا اقترح بيدنو نيلت وانقرانا فقاد ورد تقرأيلت ورد أريرت شغني يو قابيخ مالت جن بقى قبل لخا من منتك نيسان سيدنا انتنا تقرأي دوكس دنا مالهم يقولين ترنا كان هنا رقارقن مالت جن ما نوى يقول لك بريق قافسي سنة أخوة أفولد جن مالت جن ريق انتقرأي إنا إنشق دي إنشق وريدي كاي أقترحو إن انترو كابنا قدو إنما
قريو بنزين أخن نبرة أخن أن عفرت نتررقو بتشخانك تل أخن دارقة وو كلارة وو ولا تقرأي لما نيداك الخان كان دو أن أذكر ندي قليد إن جابك دوكسنو شخصق علينيك إن قناتيت إن قردو قرسوك دارقة ورين صلاة شاوك تقرأي لت فرانات حبر سق مالت ربنا لتفردنا دارقة قريوقا أن تيكيت وخرش أخن نيداك القدو أن ربنا لقطة أخنا دين ان انت خيك كده دربر الا كانقر الا مالت كن بالذات مقاليت لد ربنا لد فرت دارجا وقت قرا كان الا مالت كن بقى قرا سحو كن نشاخد تاكسيرت مني مكينه طريقد مني تبوسد مني اديك وريك كل لام حرق راسك ورع فرح راسك فرانات كن حبر صعبه نوكتنين ناقه يشير دعا كنت تقراي مره بيساق تراخل نربك مالت ان من سيد نروح وري ان شالوت نرو ورين حيل شاوك باريني كلون دقيت فردنو نين انت قغر سعودية دو قريدو فردنو عفرت جيبوتي سينيك انا وريك وقن فررقو نان قدو زيادة ننشق وريد قريد انت سنخ قدو زيادة قرو قريهم بنا بنيس لهم من قريق ديك ان مريح النت ان تقرايوسي شاقلا ولد لهم حاجة تلاو بنيسترا قرسك مالت ولن دوي نقابك نانزاتو أريو إن إن نقر لينا قارة دكولي إن حواسا يستحق كان لي معسكر بحر لي نيل سراوي تعلم سون رجنا كان لي نيل اير ولدو نيفي مارينز نيسانقر سبيشال كوماندو elite forces تو قليدو أشياء تتعلم سو علم سنة دمنو منا قورا رجوع منيل قورا نيقولي خا أبا أحمد نيل قابو رجوع مالت جن برايم مينستر إثيوبيا منيل نيل كدو نمر إيد سنة شو سنة كدو قاليس نقمان شو لها قال لا أوبريشن سينه بحر طبعا عيق شاكونا كان أواسا عيق يستخدم بكل بحر منيل ان عيق الأوبريشن لا سيني مالت قال استخدم نيلغا ان انتنو ودب حسبتش خوصنا يا مريد سيني مالت ما ان عيق شلي كان سنتنو بحرو حيل بحرودي اير فورس دي انتنو نيشاكون سيكلون اوبريشن سوق علي سنة كما ان عسبتكم عكت صراحة بناكم على دقن نيداق القدولاري مركبي عسب اثيوبيا يا كتب شخرريت سينين مركب جلباتيت نرت القدتون ونسكر قلق علي سنة كما على دقن ما ان نباخي مباغلهم بحر قار بر بحرق أرنو ينشورق يو دخسي طبعا أنا قارني أنا باخني مخيستقين كنهم كسارة خفديسي كلبدي سنة كل نسبيت يبيو سمالت جن من يلقى قد أبا أحمد قابون سيك طبعا قاب قريو جن قابيو ين حيل مرة حيل توق حيل بحرو أخينين سبيشال كوماند أخينين إليت يستو كدو مارين أخراسك اسنام بنكون ننقى ان شل سومالو خلط ترسينه شل مسوا أخراسي كم بحسنيتك نا شب قبر شبراويانسي ورنا قرسنا دوغلي دو أسوسي ان ينشان ان كبابير نير مندر توداخنو نهس ناتك دهيس نولهم ان شخصي شيراق سقا شيرجين أشاشاقود دمو أفايت سقا أشاشنو كو نهبنا نيس ناتك وترحبني يخون يوغدم معد قن نقابر جو ما مسوع شلا خاسك انتنو بحرلي نيتك عندنو سومال شلت يناخا او نقن اني شان دينا اقواردن يو ناو كا اثيوبيا ورا راخو دنا غاخو جرابودي كا قلنا راخو لهم اثيوبيا جاقم لد اندو رلالهم نا اقوار ناوك نا تاريخ لد لينا ليخ سيخو ليخ امر جاب للتريانانا خراسي كم باخو لما لدقن منها سنة قابات قابو قنرقاق ما ننادر قدم مير ارتري قر ملسي يماني قبر مسقل تسيسي
مسؤول مرقو قنا حواسي الأخو وريستو دوسي ناتق مثل توسنت مخنيات قورا طرح دوخ إليت بنا أوبريشن طرح أسريك مسوعدو عصب دوسينا دونينتا أن لولا ونت أريتريق دي حدود أريتريق دي تحسوا انترناشنال حقي حقي برا أخو قارات جن قليجن يقدم نخر ملسي وخلو مالت جن ان دي ماكينة سنقا ان ننويو انترناشنال حقيت تحسوا احنا دنبي لولا ونت لا دقيرق دي تريتوريال انتجريتي سوفرينيت لا دقيرق تحسوا احنا دنبي وريو Security Council UN General Assembly United European Union United America دو African Union دو إيجاد دولي وريو تبدأ كتب سلا nah bitnan akan ker dokument isre kiptisi isre nas nasi nen ako unko khina lo ula unnat toktra ako unko marksara in shakhsid nen nadin nes nat toktra habana unko nok provocation te gare digin yustadi makna ina sana uriq na sana akala kanin gadum la misterin arigna tok wan te kaya gan istra garasa uriq ekis lekaya anda way kataba khon yamana gabra maskal wala nim fam sakakla lan marksara ننين قلنا وكنا انكسار إثيوبيا بندي بليدي دكتور هابينيك دبدابيتات كتبنا أمريكا سارة نين قلنا جبتين ونيس نهابينيك كتبنا رغم نكون يو انتل أمريكي يو ايوتل ينرغن هون قلنا ويدنا فرنا انت اكس لك سابروسي انا حسرين اكس لنيس كتبنا رغن هون يتغير سلام على دقنا وريو انا جبتات نيس فتح على مخ الدينايو داد استنبو كنا قرق دنبي ina حدودينا اقتراقدي ina جاءنا لولا ونتينا قد اقتراق اخو جاستني يخون يراق اقرا دنبي وريو ان كتاب سلا يراري ورا نقلنا وتبسطنا ناو جربنا ورا ينرنا مستير شاخنو لهم بناق موانتين لهم ان رينات اللي اقتراق بيدنا ناو قرسقنا يستوقد منين لا قرم ملسرنا لهم نانا قراسي كمل سنيقسي النول لني يسترجع رسق مالت جن ان اريق ان اثيوبيا ان هاوس اوف فيدريشن يستقم برلمانا نا ليقارني دكولي لا حقي فدخما ان نفرير وري جنرال الكشن ان اربع انكوان تراقلي مالت لينا اربع دقليد ورسيخو اربع دنبي اربع انكوا اخرلي ان فرير اخروغن مالت جنرال الكشن ما ان نفرير نيل ان كلل تقرايقلي لينا زونا دبوب يستخدم زونا انا قولا وانا فارلب تقرايق سأقري والقايد حمرا يستوى كانت نيل ان انكو زونا ان تقراي لرقو مانا ان انكو زونا نيل ان تقراي انقاي اخو اخي فدرال انقاي لي دايركت الكشن فرير اخروغن وسنخ مالت ان كانسي نامحر ينحقون يونا اكنت كل الامحر ودو نا امحر وخلقر اكلا تقراي وخلقر اكلا نيوانتون سب دايركت فدرال ميرا انقاي اخو election ناس ابتراق سيد نوغن ان election board in Ethiopia دبدابي اواج فدوخ مالت نا اواج نيم فنا تقرايوس قريخ دي اقترابي كلهم نين مفتح إثيوبيا قد أنصارجن نداق الخقدة أن بريتوريا وفاق أن سلامه استيقظني يعني منفس لد القدة برجن ما نيسين كلابنا ليا قدة كنا نقول لنا وسانيانيس مالتجن إن أمحرو مبو إن بلسجنا بارتيت المبو أمحرو دي إن والك أيت المبو دم كزو دورا ويستوقد أن ينقى نجارنيس كان نقول مالت جن مدقف نقول مالت جن تجرايلت فاقون كنا كانت نين مالت جن نان بريو إننيس سيني هنلو أونها اقترح بينهم أور يمام دي أور مخاد جن نا وسانيانيس أدرور متان أبي أحمد نانيس دكسدن اقترحنا بينهم بقى ياخدوك الانترنال ان عندي انا وسانيانيس ناو دكسنا كله ان تجرايدي ام حردي نبك لهم بق
ወንድ ናርተር ያምባክስ ከሪድ ኖርማታን የትፋክሲድ ኖርማታን ግን እንቀንድ ማለት ግን እንኻ ፋኖ ዲ TPLF ዲ ወሪ ተሓርበንቲ ትግራዊ ዲ ፋኖ ድላት ኣኽኖ ኤርትሪያ ዳ ኣኽኖ ኦሮሞ ሩዳ ኣኽኖ አቢር ስልጣንሲ ወሪ ፌደራል እቅትራፍ መንግስቲ ኢትዮጵያ ልምባክ ዱክሲ 4 ኪሎ ለብድግኒን ሉ ያኹ አሊ ነኔስ ናብነን እንፋኖ ዲ ትግራይ ዲ ፋኖ እንከልድኖ ግን ነጋርኒስ ትግራይ ኸኒስ እንጠርትኖ ግንማ ان وندنارنا وسينا بناو ننت فحيرة جرسك ياخد حسبنا سينا ياخد مالات جن بقى نان ان بلسجنا ان فدرال منجستيت الأبيد هم بوا محرقة ان كل الأمحرو ناوقا فارحان جن نجارنت لكن ان كان دم فانورو انني يتلبدرا قدموقا نجارني اللي يمكن اواج في الدنيا ما كلا بردنو الفرحنا كون يدنا ما تقرأيدو واقع يدنا يسترقوقا تمينا دكنو كل نواني جانا سنة مالت جن لأنه نيستك يعبونينا ناو تقرأيدو واحدنو مراش يقننا ناو رعلامان بكلهم أراد كيلهم بق ميرا أبي رقصهيدنو إثيوبيا حدا جيل نقصهم بق يأمنونا أكنت نقار نتقششتنو تقرأيدهم بقولهم وندنارسي فحسيدنا كما كنتنين مورجن ونيسقى تمينا شلالينا دكسنو اللهم بناك مالت جن بالعكس نانا بكلي شجعم فهذا اللهم بق أبي رقل مالت جن نان انت جارو بتخانك ان ويعني تقراي انصار تتأو يرجو ان سلاح مخرنو عفر كان دجليدي تلاقو ارجو كرنقولا تقراي يخلط نين ناو نجارنيس كنا نقول مالت جن ما ان مركز ان TPLF وتقول تتأو ينق مالت جنين كانت نين ناو تقرايو جن نانكو اكان نين سلمتي دي والقايد دي كرم دي علامات دي او فول دي استو انكو او وردات تادقن يسترا جرسك مالت قلنا تراك ضغط ان كل العنقيل هم بو تقراي ولد مالت قلنا ما انا انكونين ناوك تقراي عنقيل تفرش اخلا تقراي يقول يؤمنوا ناكمد ولا ان ابي كابور جو كوكر ناوك نقارنيس دقف النيل مالت قلنا نان ان كان دي نقارنيس سيرو اونا مخاقون لابا احمد يخلقها جوا ساعت جنرال ساعت كانرو na ጌታቸው ረደሪ ናው እምበህሊን እኔ ደምበው ነማናን ትግራይ መሪሕነት እርገው መናን አብይ ደምበው ናው ግን ነጋርኒስ ናብረን يمكن نايو سكرين ولهم جرس نكون ينولو جنا لكن ناوخا نجانين في سنة من دك انكرو ساعات كان خلاري لا ጌታቸው ረዳ ነጋርኒስ አንድ ገፈሪሉ ወላ አምርጭ ይልቶይ አክለ ነጋርኒን ግብል እርግራ አከን ማለት ግን ላኪኒን ብንት ገንግራ ምንድቅ መخص እንኒስ ሲሮ ወንድናር ፋኑ ደው አምሐርዲ ትግራይ ዲን ነበክልህም በሰፍ ሐሲድ ነርማታን ان ساعات كانرو እና ጌታቸው ረደረው ንሰናክር እና አምሐሩ ብልጽግኒ ልምበው ናው ግን ናምኾኒስ ወውሉ ግን ይስተኽ ማለት ግንማ መላኪን ነጋርኒን ቀንድ ዋኺ ተርገውሲ ዳርገላ ተጃህልና አሰ ኩሎም እናት መርሐውስ ባርነ ዳርጋ ነጋርኒስ ይንክለብ ነሊሊየብ يمكن بارينك انترو اخراسيك تግራይ ወን ተረውርን በነቁ እንስላህ መርኮ ዳርጋው ለዲስተውርን በክ ማለት ግንማ አባ አህመድ ነጋርኒን ዳርጋ ፋህ ይሁሉ ያ አኽባራት በክ ማለት ግን نيداغلي ان اثيوبيا الارسام بولت كدو نا ونا دقاقلي لا وكيل سعودي اريتري ان توقف مالتجن وليد الخريجي يستخ مالتجن من وليد الخريجي ناني ان كابنتا وري ديبيوتي مينستر كذا نخدو سعودي قرقو انتو بريسيدنتي سياس دي اسمان صالح دي دا اخو جينستيني ونا راهول غريو نان قدو نانجني دولي ديس فرنو قدم على دين سعودي ما دبلوماس غريو فرقون كو مالد غن اريتريا دي جينستيني بريزيدنتي سياس دي اسما فور ان مينستر كدانو اسمان صالح دي جينستيني نان قدو اثيوبيا فرنان بنوك انسيكا ناو اريتريا وانتونون سكا قدو ان مينستر كدانو سعودي قدو اثيوبيا باحمد رودر سمرغو مالد غن ما نان بلبلن كريستون كو يمكن ان سعودية غري خديك نا رتريد اثيوبيا
أديرنا بكلم بحصي انكتولو منغوريتات انكتي ولا بلن كرقدم ما بن سعودي الأحراس كر أخيبا استيرو جنبا استقبا استوغري أخرم بك مالدن سعودي أطرح بريلو مغريو فروهم بكما نان سعودي لت نيل إثيوبيا تاينام بنك مالدن أريو نام إثيوبيا القدو نكي لك نك أربعة لنغران دي أنقوا لوبوت بريسيدنت إسرائيل أيزاك هرزوغ يستاب أديس أبا تيوخ مالدغن أديس أبا تيو نكي برايم مينستر أبا أحمد دي إن أو يستهوني إن بريسيدنت إثيوبيا تاي أذكر سلاسي يستخدي يعني سنقر مينستر كدانو جديوين تيماتيوس دي أريو دخر يعني سنقر إن يهودو شماغلي ساد مرحو يهودو إثيوبيا بو دخر أرسن يقمالتغن ما أني القدم قريو قن نقابيو ين إسرائيل أفريقيا دي أمبو دقق أفريقيا دي تكي أخوان دنار سجرين أفريقيا إلت أخن أفريقيا لش يراخ أمبو قريو ينت نانيس أحقين قبل حقين أنقفونا قريو وانتينيت أرنخن ملاكين إنه سيدنا واتنا نولد إن ينت خير خيلي إن شاشوودي إن ينا منفعتنا دكودي ناو كمور حيلتي تور أحمدين لا سيدنا قرسني وين نيتك ديسك خير كابين أوجن إن نبغله مباق وند النار شيراه وكتوجن إثيوبي نفلاش يستو يهود إثيوبيا إسرائيل هم بوخر إسرائيل دي عداد دي اقتراح ديت كودوغري اقتراح بيني كلهم ليخد لنا تران سحاكو فلاشا يهود مالت إثيوبيا اللي تفروا إسرائيل كموانتينات أرستحقون ملاكين جنجنا وحبينا شقاردنا تلو قلملنا وخا وريك رئيسيزم دقري دي سي تعبان بوس أن بجخانك سراويت لتوينك نا فلسطين غزيل كرو بجخت كرو ناوغن برناوس أدينيك ذاتو وحافنا كلهم نيم رفعوغن يستيقري وغن وسو ناو سقر نا اقتراح علينا وخارجني مرفت سبول لهم رقودي قليدي نا وسيقنو لهم دكا شاقني سرقرسك ملاكين لك أنا اقتراح عبايسنا سينا جنجان ركوخ مالتغن ما نام بريوغن إساق هرزوغني إثيوبيان ان تقويستان ان كاند ان إسرائيل ان إثيوبيا دهم بقول لو عند النار مرت بهرجني سرقرسك ناوقا نعمارات دربت أخو غارات غن مالتغن نين قوران غن كاندي ان لاقوا يمن تلم بقول مالتغن لينارقا السودان تلم بقودي جاغم بقول مسيق ورقا سومالي لاند لسينا بنقوا عند النار دي إثيوبيا دو اقتراحوا أنتنا دين لهم تكيا ان قبسيت واجهدنا أكنا ان سعودية دي كدو نان ان عمارات دي كدو خرج أقام وانتين دين لهم منا ودرارين ينق قارلي قبسيرو سعودية دو إريتريا دي سوماليا دا احنا وانتين دي ناو كد إثيوبيا دي سومالي لاند دي تقتر حبيدنا ناي قدن إثيوبيا تكابيد نولا نفرق سرع وركض أنا أخير بدرارين بعض لي يسترجرسك مالت جن نيداغلي وريو ما بريسيدنت نين سيريمونيال وركضو اقتراح جنجرة مندك سلطان شاف أخل إكزيكتيف باور شغلة بريسيدنت إسرائيل تلمالت جن إن كان دم باور شاف برايم مينستر جن بنجامين نتنياهو نخان تروغرس لمالت جن وريو ان تروغرس لا يستخدق لي يمكن مخنيات وانتيرا غرسك لأنه ني انترناشنال كريمينال كورت شخص شاف يستخدق فيلو مباق وانتينا دين تيم يعني مراسنا يعني جرا بحالك فردا جرسالة أنقاق سوغن نطرحها بقى ني فردا جرسا قلي ان بريسيدنت ان شاء مالت يمكن امريكي سنه يق لارج اقوم غوف رول جرسا قلي ني مراسنا فردا جرسك لكن نا افريقيا دو قلي دولتهم يفردو سكاف سك مالت جن لانه شاخنو انترناشنال كريمينال كورت سلم جني لغوي طبعا مالت جن ني سناقر قدو يمكن دمبرن جينس تينلو ان دي تلت انت قاشاي وانتينا دين لو نيت كلا برغون كمالت جنما ني بنجامين نتنياهو
انتو لمالت جن na president Isaac Herzog naki nanat gadam meri Ethiopia udi erarsinge naka kunang lawat Israel wantara mari na prime minister handiro تراخدي إسرائيل ليه كوارجل وانت انتهم بكما مودي نيدي أرر سنيرا أخندين نك كونن مرق رابط وان غيرو غن إسرائيل غن نيستاق مالات غنما وان ترو همبك مالات غن من ريخ إثيوبيا قدم أن إثيوبيا دي تلمبو نت نهبنا دونا نعطري يريد باتا قرمنا موسى نقرسك قريقدك حسرتو قارات جن نفرقو نردي إنجي خافريك يخلط فقنير جاب تلايدنو سودان وأوين ورهم باخون نيسان آخر جابرة تدق نرجنا سنة نشوم وقت انشاق تاوير يهودي نيسان آخر قدم إن سلام وخصم مئخر قدم فرق انكوخي نرجنوخن أما قال ننويا قارات ناخا فرو ورثا كاخن نيسان آخر إن دا مسار قبيلة ناخلد آكون قسيب موسى هلال استخصي كودنو الوط النخيستكما أن السودان أوائن تجيب أخلد كده داخل فرق إن قبائلنا بكتنا نشاقمنا عسرائي رحمة iya bata an Sudano jagam مرة شاشة مستقطة يمكن أن تيرك جرسنا أن سلام ور أن تكتا أن سلام دكول الساعة أن تكتا تتأوسنا ما نام كده شوم رمضان هني أكن يمكن نشوم رمضان هو اللي تكتا تتأوسينه ندم بي سيقر بدم إنكابنا دو غريدو humanitarian ceasefire استحمالت جن إنكابنا دو غريدو تورو ندم بقى إنجينا تريرو ما أن ceasefire تسمع معدنو ندم بقى يمكن سسار بدم بي ان ملوك تاقاقو منغستي ميري هزبيرو سلاماوي هزبيس انتاق ميري تكال سلون عسكر انو قراغلتي يستدنهم سياسة التي يحبون ان اجندا امريكا دي ان سيقا سعودية دي امارات دي قبسي دا اخنا لا سينيق ان رباعية وركو دا قواد يستو سينيق مالدغن منان ولا ان رمضان نحن قدم ونار زيادة سنبق لا رفضنا كلها بقى ان سلام وخيستاق دارجة شنورة ولو هم بق تكلم على دقن السودان لا بس اذكرنت لي ميديا الكاية او تيتروغ نا وجربانا مالا دقن نا ونار نيل وعلى استولد لا قريب قابسي سنة قوة فولد طبعا محمد حمدان دقلو ورحميتي دعم السريع روك مرحي مالا دقن دارجة قريب وعلى استلا طبعا ندي مكتب توغن نمندر تقيستر قرصب نا ونار دقاقلي يوغاندي الستيت هاوس لمارت كاندي بريسيدنت مسابني اوفيسلي نيل مسابني بريسيدنت مسابني يوغانديو كلاب رول ستيت هاوس لي اقتراحهم على استقمالات دقن اما نيلخا قابونون سكافيرو قدم ستيتس مانحو على استرقو نان نين قريق دي قابسي سناخو عقفهم بق مالات نان اخراس يكر قابسي سوقنكو مالات جن ميري السودان طبعا برهانس ما نستاق سراويتخا نقار ندفع انا غني نانين ان امريكا امدي اقتراح دا خوتسي insulted to humanity جن يو اقتراح بيقولون يوغندا نتنحبر لا ستيتس مان سنة نحبرنا كلابر ندلو فارحانا خن مالات جن نان ان يوغندا وريو كلابر نخن له نسنة ترحض ما نكتر نيني سنة فقلا ان شختار وقت القرقة يرقو يوغندا مالت جن نيداغلي مسابني ورقو دو مسابني منغستي يوغندا يقولون تراو حبر ورانك نمايو انا وناردك وحلو دمستق قوبا امريو افريقيا افريكان يونيون ساميت اديس ابير رقاقلي مسابني مدمق سنو كله منغوريتور متان ان جاغم سودان كل ايجاد ور افريكان يونيون من سبت دقن
ni shingolu na adakhulu ya gun an narrative na nis gna doksudana no jarabana Uganda mer malat gan yen timino ni tarna kaya agata ana mad ustna mangorit normatan mad mukhurna ustna dinna african union gan ya gunna suksana malat gan ni dagli ni darashuna kaya hagi ان الجالية سودانية يستودي ان يتدقفوا كودي اقول شيرا قصير مالتكن لينا ساعد قلا دا سيو هول لي كون تقام بو لي نيل غابر كو مالتكن نغرما نيل نغابيو لغتغيو غن نغابيو نالت غرا نغنياو كولومبيا اقتراو مرسناريس وركو دونا جيبستو تحاربنت كولومبيو رجنا ديمك بنا بانتروك بغلا ملي بيسرغوسي منو هذا يعني شكا كو قال بروفيشنال درونات اقتراو خبو رجنا كنا كولومبيا انتو منين ورا وانتيلو منين بروفيشنال كوغن ورنا وخورة تقرايو دو وريكا اقتراو شاخنو كنا هذا تحاربو برهاند اخنو تحاربو نعم كل الصومال لدينا عصدنا جربانا كنكونو يوكرين تقدنا حسنو مرسناري يوكرين ونحسنو واغنر بانو كينا ينادي اما ان تحاربنت بمرسناري رو يستغطى زيادة ناتفالو كينا اويسيق مالتكن أريق أن جرامك ولا أخن يولد كدورا نجن ينتا ننشقنين تريون سيك ليقد صغورا من سحاكو سراويت رجن خنا ياك مالت جن يم مليشات أخنين بروبر سراويت جن يم مليشات جن ينو ترى ناو شنغان خنا ننتي من ترى ينا جيب دنوين ونام مليشات حقو من دك كرة أكاق ترى كرنا تد مهرسو سراويت جن ينو ياك مالت جن إن ليقد صغورا من سحاكو تريون سيك نيدم بي قريو كرونهم بنو سو استونهم بنو يمكن لي شحد أخراسيك شي بستو وستونهم بنو ولكن ناسك تراخنا أنتونسك نا أشحاد كرودي سبتودي ناسك ونو أنتونسك نك سراويتينا مليون قفقا يهم بقيو بقى نانين ان عربت التهديد موسى العمل يعني أقمني من دك أنقلي صحاكو سراوي سهم باقون ننياسنا نين ان كان دي ان انشقنين تا يمكن اشاشات او الى جرسلا سيسيرو كجرسول لا احنا هتقول مالات جن نكونين فرينيك يعني قريو عسكر النقطه حبنا ممكن مالات جن بقى لا لي مليون قف سراوي شخصي تميرو انشقت كايا جن ندونا لو ميرا سلام سي بوشنا I think in تجمع السودان قصي تراخب ندي السودان بنسسن يقدقسي حدا جيل جأس ندي عكجن أريق فاي وريق ودان كرو نسبي إن كارتو عافيتت انشقت كارت شقدت كرو إن سوما إن شعب السودان وجن بتجخانة كنا وخني بقى إننا تجمع ناس تقربيت نولا ما كنن نجارنين كفيرة ربيعة لكاجن المسترجع صاحب جنجرا حرابتت دمستخ أخلا نجارنين أخلي سلام كفيرة سماع ميرو لا ميري وكتوخت كلنا كاجن إني تتوصيل جرسا يستر جرسا ننيس خنك راهوك أن أو تيتي جرسا كونينك فرنا كلهم كنا حنسيه أمرا أخرو لا أربع لك كابتن لمبك مالك نستر جرسا فنشوف سودانو منح ميتي كامبالا وري إن انتبه ستيت هاوس لي مسابني درسن يخدو قريق تيكا في سنة قوها قفان بك مالتقن قريق إن درونات تقطراق أنا كان قريق ديك قطراق بك مالتقن ليقف دي سيك مك درونات إن إثيوبيا لتقوي درونات كرمك استراري إن إثيوبيا قابهم براري حدودك كتمقناي تلكرمكتل درونات عم بستثيمان سقطتا سبتودي شكا أول تلين حاوي ودي لا قدام كراخدي مباكينا سودان لاو جاب فتنام بلاك مالتكن نان درونات نين عمارات رو دعم السريع سورو لامبرو إثيوبيا مباك معسكر أساسيرت مباخلت جيو مناو وركودو بحردار تلقر وانتينا دي نت شيراخ مخلا بحردار تلت جيو مناو ما وري إثيوبيا مناو إمارات رو مناو رستاو هاي تشا لنا نخراسيك ولكن الدرونات إثيوبيا لت انتو جنيستاو مالتكن
ريخ نعم أن أتينا إسترالي دوب تشاد السودان دي نقرأ لهم بريتل أن السودان سراوي دي ناجر أكو انت هربنتي ارجنخني المالد جن السودان سراوي دنبو ما دعم السريع رو هجمنه كلهم من الجوس ما ان حدود لت ان جناي كابتن بوا كانت لت ان حدود تشاد لمبو لت قال جناتيت كتمات هادجن نيل ان تينتل ان شخبرت سينه شغنكون اللي ينقضع مساريرو ولكن انت حاربنت نيل الجو شغني لا درك نكون اللهم وقرك صارت تقسيس قسني يكون اللهم ينق مالت جن ما ان دوب ان اتينا ان دوب لان احنا دين ان كاد مرة سكفستي انه ان شيخنا رتل احراسي دوب بعقلي توقين لهم سكف سنتخا كاد دوب سودان تنبخصنيتك بدنت له وجنه مالتكن ري واجد بستقراس استراسيك ندم بيسي ان دوب ملو ان قول تليخ او ويس كيلومتر اكا دوب كاد السودان دي نبكلم بخ مالتكن من سنيتك بدنهون لينا وجنه بنك مالتكن ولكن كابنا هيمانتيريان ايد يو ان ورغليس تو نادكرو لكن فقط ونولهم بنكون ينق مالتكن ريو na nanaki ngirgalangarang sajjadi til United Nations Security Council سجّع دعم السريع ركوماندرات أزست سراويتسي إن قديل توصل له مالتجن إن سجّنيلت نين ما نرجو داب كوستو مالتجن نسجّنيلت لا حميتي وري محمد حمدان دقلوسي نيدان مالتجن مكتلني خرج مالتجن دعم السريع رو مكتلجن ني نا عبد الرحمن دقلو يستوك مالتجن أريو الفاتح عبد الله إدريس يستوك نين كدو لا كوماندر جن مالتجن وركضو جنرال أبو لؤلؤ أنا كل نيوريكو الفاشر دولي رحمة انقطريكو شعب سكور قاولت يستطرطر سخلاهون سيخور قدو أحمد يستكمالت جنين كود أنا كوماندر ان سحي دارفور خدو كوماندر جن سجل خط جاني إبراهيم موسى محمد يستكنين كود الله كوماندر جن سجنيس يونايتد نيشنز سكيورتي كونسل اللي سي ان قد استيلهم فرق عقن نبرتنا وعقن قلمنا يو تتوي وتروحوا كومانتيت أواج حديث فرنا لهم بنك مالت جن أريف أنا أقلي نان بيرك جرا سنة بعتا نا ونار دقاقلي وري قدم دار قشكا بارجع بأخرى لا نا شيخ موسى هلال يستا نين أمورجن إن رزيقات يستونا قبيلة رزيقات رو أنا محمد حمدان دقالو رو قبيلة جن أنا بجخوك دعم السريع رو تحاربن تنبناو أنا رزيقات يستا قبيلة دي لا قدم سيريا يستو قبيلة دي لأنه نيرتقن بجخانك مالتقن نان إن رزيقات يستو قبيلة لد لا فرق ان قبيلة لد لا شيخنا وركضو جيك أنا مرة أمور قدام قن أنا شيخ موسى هلال مالت قن إن لا فرع عن قبيلة ولد مالت قن paramount chief of the محاميد يستنق مالت قن فرع محاميد يستودوا روغن نين انسلف ان دعم السريع تتوش سيبلو ورد مانا جنجويد يستونون سكلينا سيحد سيخوا دولي جنجويد ينو ان عرب ان RFC مساليد سي ورفورسي قيقدك سيقول لي صحة راسي قولد من جنجوي سترس يولد قلنا موسى هلال مالت قلنا ويو ان قد أخرهم بقول مالت قلنا ما أنا نسرقو قبان سبب مالت قلنا موسى هلال يستاو مرة ان أموران حيلتو مشايخ لد قلنا مالت قلنا من موسى هلال ني نحق ونرجاب أخرى حميتي جخور قوخ مالت قن اللي سفه حميتي قروا أكرم وريق تبترهم براهن قروا أكرم فيلا وعن كدي اللي ين انتينا دقيت هيستوغن انت ناس اسرحوا يو قابون سقوا على استحقافوا يوتيوب لي كل اللي يحقافونا فيديو لا مالت قن ما ان
ሰራዊት ብርሃንስ መርሕስተው ስክም ካበት ረክትራክ ጋበር ጉኽኒል ማለት ግን እና ሰንበርስኻ ድሮናት ዲ هجمنا كله ان عندك نني لمبق معسكر نيوني سراويت دين ارقاق دولي ارقوسي دعم السريع سراويت ناود تعربنتي ساخن اقتراقات بيني هجمنا كله درونات سينا هجمنا كله ما المستريحة يستتن دق مالت دق جنايجن مستريحة هجمنا لها ولا اللي كنا يرقص نيتك هجمنا كله نيلها يمكن نيخرلا كراك كومانتيت لا قصب تقوانتيت حبر سكن كمالت جن نخا جروف يقنيلتني سراويت بلندي قريب كراور سنبنا كلهم سراويت ناو يستكمالت جن نان إن محاميد يستو فرعلد لسه دعم السريع عن قيل قريهم بنو يمكن نين فارحنا قننا سقمتني استقل يمكن بارنو سلم جنهم بني يو قرنبك مالت جنما نين ان رزيقات يستعم قبيلة نبكلي لا أجم أرسل لهم بك مالت جنما دعم السريع تلمبو ان محاميد يستون رزيقات قرنا مسهلات تليو بارنو فرنان يمكن نانا بكلو قدرج أجم برنترول لهم قرصك يو جنا وقت بك لكن أنا خلاصيك واقف فردوم قريب مسلم دنو نقيس ناوقيت أنا خصنا ما تراخرو إن رست كله نخا قدم أجرف يقيسلك نانا خلاصيك ملاكين من دك ما جرف عم بقون ما نخر تعم بستوري كوست عم بقون هذا رست كله لكن سلامة في غن قلم لا يوقت راخبان بقون يستخدم على تجنما نسنا هم بكون أوين سودان وخد استرجل سكمان إن شخدي إن شخ وريدي إن سلام يوقع نادي هي دار قطرقه قلنا فرحما نانا خراسيك إن سلام يو برد قابنا وأمريكا خر قريب دويرة قابتن كتي جابت ساتن كتي يمكن إن السعودية دو قبسي دو قليدو كل الناوين أقر إن شخدت أو سنيو أو ترى قرار متان لد لاو سبب جن السودان لما بقارجن نانا خلاصيك ملاكين إن تراقصي أو تيدنو اللي جرسنا للنيس ترى جرسك بعدها. قرمنا موسى نيلوان تنونغسي كتم إن بريزيدنت قبتيرو عبد الفتاح السيسي سعودية فرو أفوخ نيسان آخر كودو أني جاب إمارات فرورقت رستهون أني سناخر كودو ندول والميدل إيست يروخلي إسرائيل أمريكا تخر إيران تقوي سنة كلهم كنو أما أن أوعين ميدل إيست يروخ دي جي خافري إخديرنا باكل فرو قارات برك صحصيك أيرس فرو أما نيم وريكوش ألوران نيراخون دول ولي نقصو مسيح قرن باتا يا قريوت لو قلنا إن ولو إن كل ما خلاش أو بنسترا قرصك مالت كن يمكن أول دقوني رجاب إن سومالي لان تقر قدم نار جنيدين ششوصان يام بهوني هابنت قال لا كلنا إن سومالي لان دلمبو أو إننا ونار دقولي واسست وحقفولت ورقاب سيسا حقفولت قرقبية جربية قنما إن سومالي لاند ميري ورايقون أمريكا سومالي لاند دقير سنة أمندنا نالي ليتون أكرن ين ناو جربيني سنة إن مينرال نمع دنا سومال لمبو حبتيت ناتر نام راس سنة اقتراح بيدنو اكسكلوزيف رايت ناي ونولو مقني يعني خاص نات يخمالت جن جاست دقير سنة أمندنا لو مكاية مالت جن دي سنة آخر إنها قرقات دكول انترولي قرقات تاقد انترولي بريسيدنت سومالي لاندو عبد الرحمن هيرو إسرائيل فرو قريو وفاقات سممعات إسرائيل دي فررم سنيرو قن يخم على ينام كنخ مالتكن نينا واج سومالي رسمي سفي يخم مالتكن بقنان عبد الرحمن هيرو نانترو قرقات لي إسرائيل فرو سممعات الفرمرو وطرامين نيداقلي نكي ورينجان فيق حبري تايمز اوف إسرائيل استقازيت إل سلفا إمباسي سومالي لاندو الليسي إسرائيل تلبستو مالدقن أمباسادر
محمد حجي استاقو امباسادر سلفو امباسادر اخو اسرائيل تل كلا برسخ مالتكن يو اخبار نين اسرائيل دي صومالي لاند دي تقالو مالتكن كذا من انتير جيلا سنة باهتا النق دول ولينا خلا اخن جيخ افريقيا خلي عرب اكانات ميدل ايستولي قريو فروهم بك مالتكن وبتشخانك دارجا يستقرسوا إن شو سنبوغن جيها أفريقيا ولن بودن عرب دوائن والولن بودي هندا أخراس يكن بودني وكن لاوت إن شو سنبوغن يستقرسوا مالتكن أمريكا دغر نان عبد الفتاح السيسي ترجع لينغو نارجاب امارات قيو محمد بن زايد دي ررسنه طبعا جاب حبر نرقنا سنة غير مصلحة بكلهم والترن بليون دولار أخراسي قمستو انفستمنت بكلهم قبسية الامارات ركاية مالت قنما قريق ديك مصلحة بكلها قبسي لانو ديما قبسي شيعان وتقام دي قليدي كوبي جخديدي نيرتنا وترحبنو قريق وانتي كهلهم نعاكنت ان هبتي انا كابان امريكي قلت ارارنا ودي عرب تلت ابيريك تقابوتات ارارنا دي فتن اسندي قليدي انجا بحر سراق لت انتراك انجا بكلهم مراقبني دوكو ان اسوان دو انجا تراك دخل ناوغن انكندنا ترهبو ما نتخا ان اقضي ان بحر دي قال اعتقد قريق ديك قلناو تنقع صنع مالت قلني انت تقول لهم شغله هنا سعودية فرو لا تفطار سينية جاني مالت قلن محمد بن سلمان دي ما قريق نسكوت قلل اكاقن إجاب طبعا التركي رو بريسيدنت اردوغان قبس خرقا يرقو سعودية خرقا يرقو مالتك سعودية فورين مينستر أديس أبقا يرقو مالتك قبس خرقا يرقو مالتك قبس يرقو فورين مينستر قدو بدر عبد العاد قدو ريكا دول سعودية دو قليدو قدو كلا لي حافظ مالتك ما نيدي اقترحبنا لقدو أن سومالو بريسيدنت غير قبس أقن إمارات أنجري وكانت إن إمارات حقتك إن سعودية دو قليدو كل اللي عافر مالت جن معات الفرم سمون ركنوا مالت جن أما إن نينك فرو قرنا ناو نام قدو إن نينا كان لنا خوانتون سقدو إسرائيلو بريسيدنت إثيوبيا تركنا كمالت جن كلاود نيداقل قد نكلبوا ناريندر مودي برايم مينستر هنديرو قدو إسرائيل أتيوه مالتكن نان إسرائيل ليما قوارا سيروغن مالتكن وإسرائيل تي كم سرعت ين ماسكاي حقن ين شانغن يولرغوخ بنجامين نتنياهوت مالتكن مودي سلام يون سيكلو سلفو كنيسة إسرائيل وبارلميل قابيق نكنيل انتو مودي إسرائيل برايم مينستر هنديرو إسرائيل بارلميل انتو نيقابنا ني سلفا قن سلفا برايم مينستر هنديرو قن مالت قن ما نيداق الخلق دا شلمات ميدال اوف كنيسة يستاق سلف قدام أخو وستول لهم بق مالت قن قدو ميدالية بارلما إسرائيل دقوص تقول لهم مالت قن ما قريق دي قلنا اقترقاكو فرو مالت قل نان ناند نانتي لك جرا سنة قدو إسرائيل دي أمريكا داخنو قدو إيران تي تعمبنو الله شاخنو خن يقود أجيان سينا بناك مالت قل نان عمان تلجينغر قو كلهم indirect مالت قل direct آگي أمريكا دي إيران دي النيوكليار صغرت أتوسي تاني سنقر إن ميسايلات إيران نرسرو دوخسي ريكويتات دوخسي بروجيكت نيس كودة تتوسي تولي أقول إيران قا ولا إنجينيل دوكو أجين ديل طوالا نقارني ميسايلات سوق على النيوكليار سوق على قد كاي جينيس تينا قرس نكون ينوح مالدقن نان نيلاري تلسمامي لغا إني وناردكو أقولي جنيبا سينيق مالدقن أمد كودو جنيبا كودو لينغر مبقلو مالدقن نان إن جنيبا آخر فرق مريتل دارجا لا جبر سستق وفعل جيز نقول يستجبر سستق حاجة الله نان الناس السجنان
ناس كلام رقدنا يوخا دونالد ترامب نوانا حيل دي مراخب دي تيارات دي نيتك دلم دو امبق مالت جن ان ايران بحر ايران تقبابير بحدو كل ما ينتعملوكم جن يكون كوك مالت جن ننيل زيادة دونالد ترامب الدراك اخوة جن بنجامين نتنياهو جن بنجامين نتنياهو دونالد ترامب نا وانتون سي سلطان لت جمجنا إيران تي قيل سيس دون ولا حيام ديسن ولا ورنا إيران تلمبخ ميريد لبدغنا نلو دونالد ترامب فردم بإنا غارنيل أو تيتي ولا أخلما ترامب وانتون سكنا غارنيس هبي يخصك هبي أقتر حبي نكايا جن أجايا نا غارنيل أقتر حبير ولا غرساخيو جن نكدمه معرض جن بقى ترامب بلاك ميل سيلهم بقى غرساك ترامب وريخكم أكد بنجامين نتنياهو لا يرول لغرساق وقت لغايهم بقى معرض جن نام بلن كيونونسك يمكن نجابرت جينسون رجنا سنة أنا إبستيني استغفايل إن بيدوفايل أنا وريك سوان دي أمتنا ولا دو سرقهم جروا كروكسجين لي أمريكا قليس تاخدي من ذكره ما كر لذات ورس تاخدو كش على أي حاجة ثانية هوك مستيرجن لأنه بلغ كيانا ممكن أكر لا يمكن نسيك كاميرات رسيسي تبخر درجو قوارديات رجنجنا رجنو نشوف تكوخ نيستاخدو لي يمكن ريسا ريق دق سنة سنو كرت من أطرح بيا ولا هتنقر سنة يمكن بلغ كيانا إسرائيل مبق كريستك معلت كروه ما كر لذات نشوف تاخدون أما نيخدخد قريو جبتات إسرائيل شخرولو مساعد شخرولو دونالد ترامب نشوتنا إن الكند الخصة ولد لاغنغن نعم جرقو دي قناتي دو قلمالي دو دي أما إننا مساعد ناس ستردنو له أكنان إن إسرائيل تي ناو جرب نقصك سيرو لهم ناو انكر نقصك بنجامين نتانياهو روسي ويشرو لهم قراسا لاكا كنقا مساعد نيو فرول لقراسا يستخدموا قريق دي قطرة جابستوهم بق مالت جن بقى يمكن ولا اللي يخلط ممكن يطول لهم جرس أقرأ دارجة عقب دوغني يطول لهم جرس رك لأنه مهما كان مقنعات انقد جن أمريكا انترو انسيكا دونالد ترامب يا راس أمريكا لدنا سنو نيوكليير نقتروس إسرائيل سنة كلهم أمريكا انترو بومب ناوسيني كلهم مالت جن نام قدو ان دالك تتو ينرجنا قدو لسه إيران تتعاملوا لجن ينام كلهم مالت جن نان إننا نورج الوانا شاخم بقى جه أفريقيا يخلي إريتريا دو إثيوبيا دولي هذوش أمنو أنا شاخم مشاخلا إن عندنا تقطرحوا يصير لهم بقلاو ورنجن السعودية دي قبسي دي سلف السعودية دي باكستان دي إن لا سمع وفاق أذكرنا تقنع سينا بناو نيرخا قدو تركي دي قبسي دي تودنو اللي جرسنا كويستا قار نقارنين قريق دي كويسوا لهم بق نقارنين قريق كويس ندين اللهم قن قنيرت قويقنان هنديرو مراهيرو قد إسرائيل ننتنبقني أنصار أن السعودية دو باكستان دو سنقضو نا إسلام لتقويرو يستخدو نيم قد إرقترق أجندة ناو سنقنق معلدقن نان منين إنا ترق على كنا إنا قرسنا كل معلدقن إنا تقريق ديكو على كنا إريتريات بالذات داريق ديكو على كنا إسرائيل إثيوبيا توريو نحبري قطرق جنجنتين لا وريق نسكوت كابنتي قطرق ابنتي إثيوبيا انقلدو وري إثيوبيا قطرق برا حقي منفعت وانتين دنيا لا إثيوبيا كان يشوت أبا أحمد نينا بقي بنو وانتين دين النقص أخرج جربق أجندة نيس قطرق بيرا أكن إسرائيل كابيتو لشاختي إسرائيل كابيتو لأكرنقا إسرائيل ينوسي كلهم إسيرا شاكو إسرائيل ناو ينو اللو ورن قنالد إريتريا نكي إسرائيل دا أنصار وري إسرائيل دا منفعت فرو مرقص أدتو أنكتي نو وقت نيل ما أنا ورد قنقن أخلان قاب سيساق نك نو وقت نيل مرقص إريتريا أدرو يمكن سلاح إيران تلد انت تلا أرستق مالات قن وري سلاح إيران تلد جبيتي نيداقل سلاح كاي جبرا كاي حقي يمكن حوتي دغر إيران إن جاقام دول هم بو نان إسرائيل لتفاو أخبار ورنجن إريتري دربدينو إن هوتي تلقى إرجربو كابناس نيدينو آخر دكسدنو اللي جرسنا وكيا تقترحهم بكم نتخا إريتريا إسرائيل دمصلحة أنصار قدمت أنكت أما نرخر تارجت أقطع شختي ما
إريتريا عمبتو إثيوبيا تقترح بيتا شاختي نان أبي ننسك نابي بحيل بحرقبا ماريمبا ولدبا قال مليبا نقترح بيخون ما ين حسب تقرش احنا قرسنا كن سومال شلت مسوع شل أخراس كر بحرسي شفاتو دي إن حسابات مننا ترودي تل التيروريست اللي درت اقترح بينا ولا ناس أفنو ولا قرسنا كن نينا دو نين ناو أجندة إثيوبيا وحقدي أجندة إسرائيل تقول إسرائيل قوري يقول إريتريا مصلحة نروح دخلي إيران دخل دخل وانترين ندين إن إيران يستق إن سوريا الخر إن لبنان تلخر الجو ناتك إن ما ناخذ إن يجاق إن العراق الناس ناتك حي من الندين اللهم لا رحيل شخر ركب ترهم برري إن اقتراح لي إيران جن مالدجن بجنا إيران تي حيل نروح سكريد نولو أكنن دونالد ترامب وانتون سيكايدن ما ان ايران دهم بوكو دناو نا هوتمناو نا اريتريا مناو نا غلي ان ايران دي وانتيرو لوم غرسو كيستو نين كود تارجت اخدنهم بكلهم مالتكن ناس ان سودان هم بخسخر كودن يسا تارجت اخون بك دعم سريتي شحنهم بنك مالتكن امارات دربت ان الناس سيسي تولم اقترح برقه ان دعم السريع دوسي ابي روسي سومالي لاند هم وايس نيس ناتك شقرو لهم برد دعم سريعتي كابرري أبيت درونات إسرائيل ولا نشق تقرأي كل الترس اقتراح برو للجراري إمارات جن مالت جن إمارات بجنان إن لا السعودية أي سنة تروجان هورس إن تروجان يستخدم جريخ اقتراح دخل الرجاق سنة إن بخلا فردا اقتراح دوري آخره فردري إسرائيل جوا إمارات عنقى أخرى فرت أنكو تمالت جن بقى نرتقى سيسان اقتراح نفستنا كلها نكون مالت جن إماراتي بقى ان اسرائيل دي امارات دي امريكا دي اخنو ان ايران دي سعودية دي قبسي دي اريتريا دوهم بنا تجحسي اننا يستعمدون ورمتان لا تقدمنا ونكون ونيف نقام وعلى استقنان هندي روح اخراسك انتو اسرائيل ليو قراني اسننا كينا غرغاتنين بريسيدنت اسرائيل وقا اثيوبيا بريسيدنت برايم منستر هندي روح اسرائيل نيوانتنا نغاراتني فلو لاقوك ان الايانس وركدو ان مهزنة يستخدغلي لاقوكني اكانس اليكم كمالت قلما بدلارين جن يسترق رسوك مالت جن نان نقارنيس أششنو اقترح حبيت نور لاكقنن ان انشخ اريتريا دي اثيوبيا دي تلتري راكنكر ان انشخ لينغ دقيت اكاي حقي ان دول ولو ان ريجينال وور جن يني نرجن ونجاب تسرقو نسبب نيناو قمت لتوغن مالت جن بقى سعودية خا ان اسرائيل تلت فارحي أقلا نشوتي إن أبراهام أكوردي استقلت فارحي أقلا نيداق الخقوة الزيادة إن سعودية دي أمارات دي لنبكلا رساق جاقم إن يمن التريق يمن تلت عم بنفذ نقول نهيتي كل سعود إن ولا حيلوان تجن لهم سعوديات عم بدنو أمارات نهيت محردنو لهم جلسنا سعوديات مالتجن جلس تقصاصنا كل سنة أمريكا دم سيسنة إسرائيل دم سيسنة سعودية حياة من الدنيا لا وتندنو جن جرسنا ما جرمنا جرسنا نين أرجع جن مالت جن سعودية آخر الناس قمت لتوصل وانترين ندين ولا إن إيران تعم بستة شخص ياخدخلي ينبرت أخوهم بو ورب بحرين ياخدخل بو سلاح أمريكي ونفسترو إيران تتعم بتشغلين كلهم مالت جن بقى أمريكا خلنا شو تقترح بتم كنت دونالد ترامب سلف ولا نقنيام إمارات السعودية دي روح واقنين تم نفعق واقع جنان حنا جنان شدا وقت إنكيل لو جرسكون يرجو لكن نقارنين شدا وقت إنكستاقلا لأنه سعودية إمارات لم تينا يخوجنا وشحنوا لهم بنح مالدين يمن تلت ألمتيلا ليبيا تلت ألمتيلا نيسان أخر سوريا تلت ألمتيلا نان سوريا نانيس كو سقطرح بيني مرقعنا سنو بشار دسرعات سي هينو ناو جرا ناو كابانا وسرعات انتو انتون سد اسرائيل كن انكسر فرينك عم كل ان ديستابلايز سيدنا جرا بنا كن سعودي هم برو كاراس مالدغن ولا امريكا غفر اخو انتون سيك تعبنا كلهم كان فريش ربنا سينك تعبنا كنا سوري مالدغن امريكا خات تعم سنت كاي انا غنغرا دارغان اسرائيل تي الزستون لقرا سجر خلق إيران بتي يمكن نسيني نقجر مخنيات أخرى قرا سبتان كي دونالد ترامب إسرائيل تي وردن بنجامين نتنياهو لا
نيس سجيرو اللي جرى سجع درجة الجا يهم بقن بيستح مالت جن منين أكن إسرائيل نرجع برخصك أو تستجر ساتي دونالد ترامب إسرائيل نن فرجير جاب نا سيخو أمريكا كابتن لهم بوري لينا أمريكا دقفدي كابتن لهم بوقت لي يمكن أن قريو حدا جنياتات سقمتي إن كبابيل إن يفراتيس لد اندرا اقترح خراسك سيناي دو قليدو خراسك مبقنين بريتينو كن قليتر إسرائيل يستو الامس او تسنول اكنن قريمكم ولا سوريا دو عراق دو قليدو هم بور ناس اقترح بينا ولا ممكن اجين درقو كلهم اسرائيل ما ولا نيت سيد نوخر اخراسك وتندنا قرسنو ناس تتو سيرو لم قرسو تشالنج سيرو لم قرسو ايران دو سعودية دو قرما نناتخا ان قدو ان اكستنشن ان جيخ افريقيا يقولهم بو صومال دو صومالي لاند دو اريتريا دو اثيوبيا دو كدا نغارنت كدا السودان هم بو نيناو خير خير ششو سم بو نا اكنت ان ولا ايران تتعام بنان كن مركزرا ان جيخ افريقيا يخلخر ان كن يقال استركم جرست اجن ياخذ ناقن ششو سم بو جن ينغرس نكون درين سنه بعدما نت اعتران ما يريد نكيسي قرمنا موسى أنخرد محمد دوكن كدنا خلينا شنورانتي نكيس دلنا بدنا رجنا خينا ستاس نتوم بدنا منكن ونار طرف سي نعتكود أرسني ناسيك أجح غفا كتي عقدم قاد سويرو ينا قابد مدر نغن ينا حلبة وردتي تلاي وادي وباشر نغن بنت وانسا ما بيستوك ينا كاليد حقال نغن ينا كاليد فجاي نغن